هل طبيعي ان لما حد يعطس او يكح يحصل له تسرب للبول؟ طبعا دي حاجة مش طبيعية، وده من احد العلامات اللي بتدل ان في ضعف في عضلات قاع الحوض، لان احنا قلنا قبل كده ان عضلات قاع الحوض دي هي الصمام اللي بيمنع تسرب البول. بالتالي هيحصل تسرب للبول، سواء كان المريض بيضحك او بيشيل حاجة او بيتحرك كتير او بيعمل تمارين او ان هو بيكح او ان هو بيعطس. وعضلات قاع الحوض زيها زي اي عضلة، لما بتكون ضعيفة بتحتاج ان هي تقوى. بنحتاج ان احنا نعمل تدخلات طبية عشان نقوي العضلة دي، وبحيث انها تأدي وظيفتها بشكل صحيح.